شاء ولا لافي الغيداني. لافي الغيداني يقول خلوني اسج اوسع خاطري برا برا ديرة ما بها صجه ولا لجه مطبها غير وبلا مزنها الغره اللي صوت الرعد فطراوها لجه ضاري على سجة الاقدام ومضره طرتني ظروفي الصعبه على السجه لقيتني متهم في شيء ومبرا اختلفوا الناس فيه وجالهم حجه صدري على السالفه مقفول ومغرى ولا عند معظمهم الا الهرج والدجه. الله يصح الله لسانك ما فيش تلخله مطلوبه. انا يا طوال العماره دائما نفكر الخلا ونستانس مستانسين من الخلا وما الخلا الذي يبي يفك فينا شر العقال ذي. اسلم اسلم ليش معاك؟